السلام عليكم. هذا الفيديو ديالي رسالة للأزواج اللي عندهم مشاكل بسبب العائلة. وعلاش قلت الأزواج وما قلتش الزوجات؟ لأن الزوج هو السبب الرئيسي. لأن الزوج إلا كان عنده شخصيته وكان شخصيته قوية ما غادش يخلي لا الأم ديالو ولا الأخت ديالو ولا الزوجة ديالو تتحكم فيه، تيفرض الوجود ديالو. المهم خصو يكون حقاني، لكل ذي حق حقه، ما يعطيش الحق لامه وهي ظالمه، وما يعطيش الحق للزوجة ديالو وهي ظالمه. يحاول يوازن بيناتهم الا بغى يعيش في امان. والسبب الثاني ولا العنصر الثاني هو العائلات. يعني الا كان الزوج عنده شخصيته ما غيخلي لا عائلته لا عائلة الزوجة ديالو دير لهم المشاكل. اذا كل زوج وحتى الزوجة راه تيكون عندها نصيب، لان تتبغي تطغى، تتبغي تكون هي اللي تتحكم، تتبغي الراجل تتبقى عنده بلاصتو والمراة تتبقى عندها حتى هي مكانتها. اذا يحاولوا بزوج بهم يتفاهموا، وهاد النقطة يديروها بجوج، ما يخليو حتى واحد يتحكم فيهم الا بغاو يعيشوا هانيين وبغاو يعيشوا في راحة.